السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في الدرس السابع من الحصص التطبيقيه. دونك كيف ما وعدناكم في الفيديو اللي درناه، يعني الفيديو السادس، اننا اللي صاوبنا فيه لاباج جينواز، صاوبنا فيه كريم دبلومات اللي فيها كريم باتيير كولي مع كريم فويتي. دونك وعدناكم اليوم غادي نشوفوا شنو هما الاستعمالات ولا شنو نقدروا يعني المارياج اللي نقدروا نماريو بين كريم باتيسير كولي مع لا كريم فويتي اللي هي كريم دبلومات ولا بات جينواز. وديجا وعدناكم غادي نديروا واحد البسكوت واحد اخر اللي نقدروا نستعملوا بلاصه لاباط جينواز، اللي هو بسكوي نقدروا نسموه بسكوي فينونسي، دونك اون بات فينونسي اللي غادي نطيطاليوها في واحد لابلاك وغادي نديروا لها الكويسون ديالها حتى هي، وغادي نشوفوا كيفاش يعني نوظفوها مع اون كريم. دونك بالنسبه للمقادير ديال البسكوي فينونسي غادي نحتاجوا 145 غرام ديال الزبده هي بور نوازيت. بور نوازيت سافدير واحد الزبده اللي قريبه تحرق، اولا كنقولوا زبده محروقه. دونك غادي نحاولوا نديروها هي الاولانيه باش ناخذ شويه ديال الوقت. دونك غنخليو البور ديالنا بور نوازيت فوق البوطه توجد، وغادي ندوزو نشوفوا المقادير ديال البسكوت. دونك كيف ما قلنا بور نوازيت 145 غرام، غادي نحتاجو 150 غرام ديال البلون دوف، تقريبا واحد 4 حتى 5 ديال البلون دوف. غادي نحتاجو 70 غرام ديال لا فارين، 70 غرام ديال لا بودر داموند. سي بون. بالنسبه للسيرو اللي غادي نفزقو به الجينواز اولا نقدروا نفزقو به حتى البسكوي فينونسي ديالنا اللي كنسميو سيرو دامبيباج، غنحتاجو فيه قد الماء قد السكر. يعني هنا درنا 100 غرام ديال الماء و 100 غرام ديال السكر، وغادي نزيدو معاه واحد الساشيه ديال الفاني باش نعطيو لا غوم فاني. فوالا غادي نديرو حتى هو فوق البوطه. دونك الطريقه، اول حاجه تنديرو البلون دوف في الباطو ديالنا، دونك درنا نشوفو البلون دوف. غادي نزيدو سكر سمول 150 غرام كنخلطها بالطاسه. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا اننا نميلونجيو لاباراي، نقدرو نستعملوها مانييرمون كيف ما قلنا. الهدف عندنا هنايا هو نخلطو السكر سمول مع البلون دوف، نحاولو ما نخليوش يتمطاو، دونك جوست باش يولي واحد لاباراي اللي متجانسه في غاميزيور. دونك ديما تردو البال بور نوازيت ديالنا واش واجده ولا لا. ملي تيتخلطنا بلي البيت مع السكر دونك تنزيدو لا بودر دامون ديالنا مع لا فارين، كنعاودو فوالا. دونك غادي نخليو لاباري ديالنا تخلط بيان سور. من بعد ما مزجنا بين البيض البيض والسكر سمول، دونك تنزيدو شويه كنزيدو لا بودر دامون ديالنا وكنزيدو لا فارين، كنخليو لاباري تخلط بينا مزيان. بيان سور دائما كنتسناو البور تولي لنا البور نوازيت اللي هي الزبده اللي قريبه تحرق. شوفوا الزبده ديالنا والسيرو اللي درناه بدقه بدا. بيان سور السيرو لوبجيكتيف ديالو انه غير السكر يدوب لينا، دونك باش كنحسو على واحد لو سيرو لاطون من بعد كنخليوه يبرد. دونك هاد السيرو دا كيتسمى لنا سيرو دامبيباج، هو اللي غادي نفزقو به الجينواز ديالنا. دونك بعد لاباري ديالنا وجدات غنخليوها تسرح في الثلاجه 10 ديال الدقائق ونتسناو البور نوازيت ديالنا تبرد ونرجعو نشوفو لا تكنيك ديال الفينونسي ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا دونك لاباري ديالنا تبرد في الثلاجه 10 ديال الدقائق، البور نوازيت ديالنا ها هي واجده. دونك واحد الزبده تقريبا لي نوازيت يعني تقريبا محروقه. دونك غادي ندوزو نزيدو الزبده ديالنا دافيه على لاباري.
كنحركو حتى كتولي لنا واحد الخليط اللي هو متجانس. تنكبو لاباري ديالنا لأن خصها ترجع للثلاجة تبرد. ابخي دونك تنزيدو عليها واحد بيبي د شوكولا. دونك بيان سور من بعد ما كتستراح في الثلاجه المده ديال ثلث ساعه وحده اخرى، دونك تنزيدو لها بيبي د شوكولا او نقدروا نزيدو لها فيرميسيل. بيان سور غنحتاجو ماتيريال سباتول اللي نحاولوا ندخلوها من تحت الفوق، دونك باش نحصلوا على الخليط اللي هو هوموجين. من بعد غادي نيطاليو لاباط ديالنا ونطيبوها في 170 درجه حراره لمده ديال 13 دقيقه، غادي نشوفوا طريقه الاستعمال ديال البسكويت فينونسي. دونك من بعد ما خلينا البسكويت فينونسي ديالنا في الثلاجه، غادي نقدروا نضيفوا ليه اما الشوكولا فيرميسيل او نضيفوا ليه البيبيت. دونك حنا عندنا البيبيت موجودين، غادي نضيفوا ليه البيبيت ديالنا. نقدروا نستعملوا نفس لاباراي باش نصاوبوا يعني حتى لي بتي فور ولا لي بتي سواري ديال فينونسي. نحتاجو اون بلاك غير القياس اللي غادي نحتاجو. بيان سور حنا محتاجين واحد لو ديسك اللي هو غادي نمونطيو فيه الكيوي ديالنا. فوالا غادي ندوزو لا كويسون ديال لا بارتي ديال الباطا فينونسي ونطيبوه في 170 درجه حراره لمده ديال 13 دقيقه، وندوزو نشوفو كيفاش نحصلو على اون كريم ديبلومات. دابا غادي ندوزو نشوفو لا كريم ديبلومات ديالنا. اول حاجه غادي نوجدو لا كريم فوتي. دونك لا كريم فوتي باش نمونطيوها خاصنا اون كريم فرواد، باسين فرواد، امبيونس فرواد. دونك غادي نمونطيو تقريبا السيترون ديال لا كريم فوتي ديالنا. وناخذ لا كريم فوتي ديالنا تبقى غادي نحيدو بابي فيلم اللي صاوبنا توتالور. لا كريم غادي يسير دونك باش ما ديرلناش الفوت. كيف ما كتشوفوا كنحصلوا على كريم تريليس اللي ما فيهاش بشره. نحاولوا نديرو واحد شويه يعني المونتاج كومبلي ديالها تنحاول نطلعها لي دو تيار فوالا. كنزيد لا كريم باتيسي على كريم فويتي، دونك كنزيد لا 3 تيار باش
ما تخسرناش لا كريم وما تموضناش بزاف. ديالنا بريسك وجده. دونك غادي نضيفو لا كريم باديسير ديالنا. دونك نحاولو نمونجيو واحد الفيتاس اللي هو خفيف باش ما تكسرناش. بيان سور لا كريم باديسير كولي اللي كنا فيها لي فيو ديال الجيلاتين. لا كريم ديبلومات ديالنا واجده. ندوزو نشوفو لا تكنيك دو مونتاج مباشره. بيان سور غادي نشدو الجينواز ديالنا والويسكي فرونسي غادي نديروهم بلو ونشوفو الطريقه ديال التزيين بالكيوي ان شاء الله. دونك من بعد ما وجدنا لا كريم ديبلومات ديالنا ندوزو نصوبو ولا نوجدو الفروي ديالنا. بالنسبه لاباط جينواز بيضاء مع لا كريم باديسير ممكن نصوبوها في الكاطو اللي كيتسمى لنا اونترومي سنغافور. دونك ملي كنعاودو كيوي كنعاودو باناناس. ولكن بالنسبه لا كريم كنكتفيو فقط بلا كريم باديسير. دونك مكنزيدولهاش الجيلاتين وما تنديروش اون كريم فويتي. دونك اونترومي سنغافور المكونات ديالو فيه باط جينواز نوار وفيه لا كريم باديسير. نمشيو مع لي فروي ديالنا بهاد الطريقه هادي. تنحاولوا ما امكن ناخدو سيباري لي برودوي ديالنا. بالنسبه للفروي ديالنا كيوي الاحسن يعني باش ما يسقليناش على الكادر اولا لا سيت اللي غادي نموضو فيه الكاطو ديالنا. احسن نديرو واحد شويه ديال لاباج اولا كنصوبو واحد السيرو اللي كيكون كونسونطري دونك باش ما يتسقلناش دوك لي طرونش ديال الكيوي في السيت ديالنا. بالنسبه للقالب اللي غادي نستعملو دونك انا غادي نستعمل هذا القالب هذا دونك كيف ما كتشوفوا معايا. دونك ندوزو نوجدو الفروي ديالنا. دونك من بعد ما درنا لو ريبليشاج كيف ما كتشوفوا تنحاولوا نحطو دي طرونش سينو نقدروا نستعملوا واحد لومبورط بيس.
اول حاجه تنحاولوا نتيستيو الكيوي ديالنا واش داخل لينا في الكادر. بيان سور داخل في الكادر كنقصد به انني فاش ندوز لاسباسيو ديالي من هنايا دونك الكيوي تيبقى ليا داخل في الكادر. قبل ما نديبوزيو الفروي ديالنا نحاولوا نبداو واحد شويه ديال السيرو اولا النقاش كيف ما قلنا. دونك التوجيهه اللي فيها السيرو هي اللي كتكون لاصقه لنا على الكادر. هاد لو تاعو تنقولو له شوميزي، دونك تنحاولو نشوميزيو المساكل ديالنا على الكادر ديالنا كيوي. ولا تمشيو بهذا الشكل هذا حتى نساليو السيركل ديالنا. فوالا كيف ممكن تشوفوا دونك السيركل ديالنا شوميزيناه. ودابا غادي ندوزو نشوفوا كيفاش نديبوزيو بيسكوي فينونسي ديالنا هو الاول. بيان سور من بعد ما خرجنا الفرن وخلينا يبرد شويه غنديروا لا بروميير كوش اللي غتكون كوش اللي هي اي بي ديال لا كريم ديبلومات. من بعد غادي نديبوزيو لا دوزيام ديسك ديال الجيروس. دونك من بعد ما بردات لنا البيسكوي فينونسي ديالنا بيان سور الا حطيناها دونك في هذا الاطار اللي قطعنا به ديجا البيسكوي ديالنا ما غاديش ندخل. علاش؟ لان كاين ديجا واحد شويه ديال لا ديفيرونس لان زدنا جوج ديال ليترونجي كيوي تقريبا عطينا واحد سنتيمتر. دونك كنحاولوا ما امكن نقصوا من البيسكوي ديالنا بواحد الطريقه دونك ماشي بالضبط تكون دائريه وانما تنحاولوا ما امكن نخلوا نفس الشكل اللي كيبقى ليا دائري. فوالا باش ندخل البيسكوي ديالي نحاول ما امكن نبريسي هاد الكيوي باش كنزيرو مزيان هاد البيسكوي بهاد الشكل هذا. نورمالمون لي بيسكوي ما تنسقيوهمش دونك حنا غادي نحاولو نعطيوها واحد شويه ديال السيروب باش يبقى لنا البيسكوي مادلين تيبقى لنا مويلو يعني رطب ما تيقصاش. دونك غادي ندوزو المونتاج. دونك دائما تنبداو بلي بور كيف ما كتشوفوا هنايا لان لوبجيكتيف عندنا هو لا كريم تدخل ما بين هاد الفتيحات ولا الزديات ديال هاد الكيوي باش في الديمولاج كيعطينا واحد الجماليه زوينه لهذا واحد الرؤيه زوينه للونترومي ديالنا.
كنمشيو معاه بهاد الطريقه هادي من بعد عاد تنعمرو الوسط كيف ما كتشوفوا هنايا كيف ما ديجا قلنا بان هاد الخومي هذا تيكونوا فيه جوج ديال الطبقات. دونك كيف ما كتشوفوا الطبقه الاولى درنا البسكوي وزاموند بسكوي فينونسي. الطبقه الثانيه نديروها جينواز نفس المشكل. دونك نفس القضيه غادي نحاولوا نقصوا شويه من الجينواز ديالنا باش نحاولوا ندخلوها للاطار لداخل. في حالة إلا جاتكم هاد الطريقة هادي صعيبة واحد شوية دونك نقدروا نستعملوا واحد إطار آخر أولا مول أولا سيركل أولا قالب يكون صغر من هذا واحد شوية دونك باش يسهل علينا الخدمة. دونك بالنسبة للطبقة الأولى كيف ما شفنا البسكوي فينونسي ديالنا حطينا على التوجيهة ديالو الصافي ديالو حطينا على الجهة اللي كانت متعرضة لدرجة الحرارة. بيان سور الجينواز اللي حطينا هكا السيرو ماشي شربنا دونك تنحطو هاد لابارتي هادي كيف ما كتشوفوا تقريبا دونك باش كيدخل لنا السيرو وكتفزق لنا دونك البسكوي ديالنا ولا الجينواز ديالنا كتفزق لنا مزيان. دونك تنحطوها بهذا الشكل هذا وتنحاولوا ندخلوا لهاد الجناب ديالها لداخل. فوالا تنعطيوها السيرو. بيان سور السيرو لي بارفيمي فاني كيف ما كتشوفوا كونسونطري تقريبا مزيان هو هذاك. دائما نراعيو لا دوز ديال السكر دونك يكون واحد ليكيليبراج ما بين لاباراي وما بين لاباط ولا كريم والسيرو. دونك بوغ ان سول اوبجيكتيف كيسيون دوريجين. دابا غندي زون ايطاليو دو زون ايطاليو دونك لا موز ديالنا بالنسبه لا فينيسيون ماشي بالضبط تجينا فينيا لان مازال نديرو لها واحد الكلاصاج ميغوار اللي هو نوتر واحد المساج ديال نوتر يعني ترونسبارون. دونك في هذا الاستاذ هذا تنكون سالينا لا تكنيك دو مونتاج غادي نخليو هاد الساعه تقريبا واحد ساعه حتى ساعتين ديال المكانه. ابخي غادي نشوفوا كيفاش نديروا يعني الكلاصاج النوتر اللي غادي نوجدوه دابا اللي غادي يكون محايد. دابا ندوزو نصوبو واحد كلاصاج نوتر ولا كلاصاج ترونسبارون اللي نقدروا نغطيو به لونترومي ديالنا. دونك غادي نحتاجو تقريبا في واحد لاكاسكول 120 غرام ديال السكر سمول و 120 غرام ديال الماء يعني 120 غرام ديال الماء 120 غرام ديال السكر سمول. غادي نحتاجو جوج ورقات ديال الجيلاتين مع حبه ديال الكيوي اللي غادي نحاولوا ما امكن اننا نخدموها مزيان يعني نمعسوها مزيان باش نحصلوا على الزريعه. دونك فقط غادي نحتاجو هنا زريعه كلشي غادي نصفيوه نحتاجو غير زريعه باش يعطينا داك الديكور اولا الجماليه ولا واحد لو سامبول ديال الكيوي. دونك اول حاجه كنديروها هو الماء والسكر كنديروه فوق البوطه. لوبجيكتيف عندنا التيغ ديالهم ان غير السكر يذوب. بيان سور ملي كيذوب لنا السكر غادي نزيدو ليه الجيلاتين ولكن في هذه الحاله هذه غادي نستعملوا كيوي. دونك قبل ما نزيدو لي في الجيلاتين ديالنا غادي نخدموا السيرو مع الكيوي. كيف ما كتشوفوا السيو ديالنا ها هو وجد. كيف ما قلنا خصنا غير السكر ديالنا يذوب. الرائحه دونك الوضوء هنا عطينا النسمه ديال الكيوي. غادي نزيدو فيه الجيلاتين ديالنا اللي ديجا ترومبي في الماء بارد يعني درناهم في الماء بارد قدناهم
دونك وتنزيدهم على السيرو ديالنا. بعد ما كيدوبنا الجيلاتين يكفي اننا ندوزو هذا السيرو هذا ولا هذا الكلاصاج اللي هو ترونسبارون ندوزو في واحد الصفايه اللي العيون ديالها كبر شويه على اساس ان دوك الزريعه نستافدوا منها، يعني هي اللي تهبط لنا، ولو كومبوست ديال الكيوي غادي نحيدوه ونخدموا غير بالليكيد مع الزريعه. دونك بعد ما برداتنا الكيوي ديالنا، دونك لون بروميير اللي كيتكون لنا كيف ما سبقنا شرنا في الاول ديال الفيديو، درنا فيه بسكوي فينونسي، درنا فيه كريم ديبلومات، ودرنا فيه لاباط جينواز. دونك وكيف ما شفنا جميع وجدنا السيرو ديالنا اللي كتشوفوا هذا وصفيناه باش نحصلوا على هذه الزريعه هذه. دونك ان كلاصاج اللي هو ترونسبارون نوتر. دونك تنحاولوا نكبوا واحد شويه على الكاطو ديالنا. على بهذا الشكل هذا وتنخليوه. دونك غنخليوه يبرد واحد شويه في الثلاجه ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التزيين ديالو. دونك بعد ما وجدنا الكيوي ديالنا دونك بردات، خرجناها من الكونجيلاتور بيان سور ديموليناها. كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي ديالها من الجناب هو هذا. نقدروا نرومبلاسيو الكيوي بالفريز، دونك كتسمى لنا فريزي. كيف ما قلنا كاين واحد لونطرومي اللي كنديروا فيه الاناناس بلاصه الكيوي، ولكن ما كنديروش لا كريم ديبلومات، كنديروا لا كريم باتيسير كتسمى لنا سنغافور. دونك غادي ندوزو نشوفوا الديكوباج ان شاء الله. بيان سور الى ان الفروي متواجد في المنزل، دونك نحاول نزود الفروي من الفوق. الكاطو ديالنا هو هذا. نقدروا نضيفوا معاه شي صوص، دونك صوص انغليز كيف ما قلت لكم. نقدروا نديروا دي روزاس بالبوش من الفوق على كل موسو كل بورسيون، وكنديروا معاهم واحد وريضه ولا غوز بكيوي. نتمنى تكون الحلقه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. دونك كيف ما شوفنا صوبنا اونترومي كلاسي كيتسمى لنا كيوي اباز ديال بسكوي فينونسي لو فون، كريم ديبلومات اللي فيها كريم باتيسير كولي بلي فوي جيراسيون مع لا كريم فويتي. ابخي درنا دوزيام ديسك ديال الجينواز وي لا فينيسيون درنا فيها واحد كلاصاج نوتر ولا كلاصاج ترونسبارون فيه الزريعه بيان سور ديال الكيوي اللي معسنا واحد كيويه في وسط السيرو. دونك نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم. فيديو جاي ان شاء الله.